إلى النهاية. الجملة الواحدة أنا وجدتها كانت الأول في الماضي ونهاية الجملة كانت في المضارع. لو بدأنا الجملة من الماضي لابد أن تنتهي الجملة بنفس الزمان، لا يكون هناك اختلاف، وإلا هذا يكون عسيرا على قارئك فهم العبارة وفهم المحتوى وفهم الرسالة. تمام؟ ثالث رابع رابع التكرار. كل يوم من الطالب يكتب أنا كتبت المذكرة، وأنا استيقظت كذا، وأنا سمعت المحاضرة، أنا أكلت الفطور. لا، قلت لكم الابتكار لابد أن يهتم الطالب بالمؤهلات الابتكارية والكفاءات الإبداعية، لأن الإنسان حينما يكتب نفس الشيء كل يوم ما الفائدة التي يتوخاها تعود عليه؟ ما الفائدة؟ نفس الشيء. هل يمكن الإنسان أن يأكل الأرز كل يوم أو يأكل الخبز كل يوم؟ الإنسان يرغب في التنوع في كل ما يلبسه وفي كل ما يفعله في الحياة، فكيف لا يكون هذا الابتكار في العلم، في المعرفة، في الدراسة، في المطالعة، في الكتابة؟ لابد أن يأتي هذا الابتكار المتميز في كل ما نقرأه. نعم، التكرار لابد أن لا يكون التكرار في كتابة المذكرات. الخامس الضعف والركاكة في التعبير. نعم، الطالب حينما لا يجد ثروة لغوية للتعبير عما يجول في ذهنه أو عما طرأ عليه من حادثة، فهو فقط يؤدي المسؤولية التي ألقيت على كاهله بملء الصفحة بخطوط جلية كبيرة، يكتب التاء الطويلة، يكتب السين طويلة، لكي ترى الصفحة ملية بالحروف الفارغة معنى وفكرة ومغزى ورسالة ومفهوما ومحتوى. لا نجد الرسالة تحت ما يكتبه الفكرة، لكن الفكرة والكلمة لا تتمشيان معا. لو أنا رجل قوي لابد أن تظهر القوة بما أفعل من أعمال، فحينما أنت تكون غضبان مثلا لابد عندك عبارات للتعبير عن الغضب. لو كنت فرحا مسرورا لابد عندك تعبيرات للإبداء عما في قلبك من فرح يتموج، من مسرة تتلاطم. فلا بد لكم أن تكثروا من مطالعة الكتب. الإكثار من مطالعة الكتب يعاونكم على التعبير الدقيق عما أنتم تشاهدونه من أحداث، أو عما تجربونه من تجربات، أو أما أنتم تشاهدونه من مشاهدات. نعم، فالضعف والركاكة في التعبير. نعم، فهمتم أم لا؟
وأنا أصلحت بعض كراستي الطالب. من كان بالأمس كتابة المذكرات أصلحت وقدمت هناك بعض النقاط. لا بعد الظهر. من كان؟ الكراسة موجودة؟ موجودة عندك؟ ماذا كتبت؟ علامة الترقيم. نعم، علامة الترقيم. لذا أنا نسيت هذا الشيء، ولذا أنا استخبرت معلومة. وشيء آخر؟ التجدد والابتكار. نعم؟ نعم، هذا نعم. انتهت عملية هذه السبورة. نعم. وهذه السبورة تنتظر بفارغ الصبر. لماذا أنتم لا تستخدمون؟ تعالوا. هل أنتم تشعرون بالملل والاكتئاب؟ وإلا أحكي القصة لإذاعة الوقت. نعم تمام. هذا لا يعمل هذا. لا هذا لا يعمل. نعم، فهذا تمام العمل. كتب الجميع؟ شبابه قد انتهى. هذه السبورة كشباب اليوم. نرى الأناقة في الجسم، نعم، الروعة في الوجه باستخدام المعجون، نعم، المزخرف، ولكن خلت القوة وخلت الروح وخلت النزوة الإيمانية. هكذا اللمعان والبريق فقط لا الحرام. هذا يا إخوان علامات الترقيم. علامات الترقيم أهم شيء. علامات الترقيم تساعدنا على فهم العبارة الأكثر مما نفهم العبارة بوزن الإعراب الصحيح. مثلا لو هناك كان هذا، لا نعرف كلمة كيف ومتى ولماذا ولما، نعم، وأي شيء وهذا، لكن هذه الكلمة لو عرفنا قيمتها ومنزلتها وقدرها، فهذه الكلمة تدعونا إلى التوقف والتربي والاتزان، وتقول لنا بصراحة لا بد لنا أن نقف نتدبر ثم نقرأ جملة متقاربة متصلة بها. ومعنى هذا تدل على السؤال والاستفهام. فحينما يقرأ الطالب فهو لا يترجم العبارة بصورة إيجابية، هو دائما يترجم العبارة بصورة استفهامية. نعم، لو كان هناك العلامة هكذا تدعون هذه العلامة وتطلب منا أن نتعجب. مثلا هناك مكتوب ما أجمل هذا المنظر، ويقرأ ما أجمل هذا المنظر أنه يبكي. نعم، هناك الحيرة. القرآن يستخدم الحيرة. هل هناك مثال في القرآن الكريم؟ ما أصبرهم على الماء. هل هناك شيء آخر؟ يا حسرتان. أين؟ يا ويلتى. ليس في قصة هابيل وقابيل؟ ليس هناك في أنتم كيف حفظتم القرآن الكريم؟ كيف أنتم تأمون بنا في صلاة التراويح يا أخوان؟ نعم، قصة هابيل وقابيل هناك موجود كلمة. أين؟
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون نبيا. يا ويلتى كيف نقرأ؟ يا ويلتى. لا نحن نرى في الصلوات الخمس الإمام يتلو القرآن الكريم وهذا لماذا؟ لأنه لا يفهم. لو يفهم الإمام يا ويلتى المصلي دائما ينتبه. نعم هناك شيء مهم جدا. يا ويلتى. نعم يا حسرة. نعم هل هناك شيء آخر في القرآن؟ وما لي لا أرى الهدد. وما لي. فلا بد هذه العلامة تكون مفهومة. نعم تعجب. وهناك أمثلة أخرى. نعم فعلامات الترقيم لا بد الاهتمام به في كتاباتنا. وحينما تكون العلامة هذه مذكورة خلال النصوص لا بد لنا أن نظهر الاستعجاب والحيرة عند القراءة. نعم وبعد ذلك التجدد والابتكار. أيضا خلقت مذكرتكم من هذه الصفات: التجدد. وهناك أيضا أنا أربي من الخطأ. أنا أكتب خطأ. الطالب يكتب هكذا الابتكار، هذا خطأ يا إخواني. هذا خطأ صريح، لا نكتب هكذا. لو أتت الجملة هكذا فنحن أولا نكون على حيطة وحذر عند الكتابة. لو كان هناك لابد لنا أن نطول التاء والسين. نعم والنبرة لابد أن تكون مطولة لكي لا يكون هناك فراغ في الداخل. فهمتم أم لا؟ مثلا أنا أكتب وبينكم. أنا كتبت مثلا تجدد. نعم وماذا أنا كتبت هكذا تجدد، وأنا كتبت هكذا. انظروا كيف يرى هذا، ليس بجميل. نعم فلا بد أن يرى الجمال فيما نكتب. ليس الجمال فقط بالملبس أو بالمظهر أو بشارة الجمال، لكن الجمال لا بد أن يراعى في كل ما نفعله في الحياة. إن الله جميل يحب الجمال. فالجمال ليس فقط في العبادة، الجمال في الحياة الدنيوية والحياة الاجتماعية. تمام؟ كيف نكتب؟ هكذا. هناك نكون متحضرين هناك. نعم لكي هناك كلمة أيضا أخرى كمثل هذه الكلمة، فلا بد لنا أن نودي حقهما معا. التجدد. نعم نحن أخذنا مكان التجدد. هذا صحيح أو خطأ؟ صحيح؟ انظروا أولا ثم قولوا لي هذا صحيح. لا تقولوا كأصحاب الفتاوى الجواب صحيح بدون النظر. هذا صحيح؟ لا أنا أكتب مرة ثانية. لا بس أنا أجدد هذا الكلام مرة ثانية، لأن معظم الطلاب هم مبتلون بهذا المرض التجدد. الآن انظروا هذا هو الصحيح. لأن هناك انظر كيف هذا لا يراجع. تمام. الآن لا نريد إطالة الكلام، نلخص أولا. التلخيص ما هذا؟ الأول الإملاء. وكيف أنتم تتقنون صحة الإملاء؟ هذا هو السؤال. كيف؟ ما هو الطريق؟ كثرة المطالعة بالنظر إلى الحروف المكتوبة والعلامات الواردة خلال النص. لكن هناك الانتباه يا إخواني، لا تتبعوا الكتب المطبوعة الهندية منحتة
منزلة المطبعية ذات جودة. لابد لنا أن نهتم بالكتب التي طبعت من بيروت، أو كتب الأدباء معروفين بأناقة العبارة، بالاهتمام بعلامات الترقيم والإملاء. مثلا الشيخ نور عالم كان ممتازا فريدا في هذا الباب، والشيخ علي الطنطاوي كان ممتازا فريدا في هذا الباب، الشيخ عبد الرحمن رافس الباشا كان ممتازا في هذا الباب. فنحن نقرأ كتابا واحدا فقط لتعلم العلامة. لا الهدف هناك اللسان، لا الهدف هناك اللغة، لا الهدف هناك التعبيرات. الهدف الأصيل يكون تعلم الأرقام والعلامات. ننظر كيف يأتي، أين يأتي الشولة، أين يأتي علامة الاستفهام، أين يأتي بعلامة الاستعجاب، أين يأتي بعلامة بالهلالين، أين يأتي بالوقفة التامة، أين يأتي بالوقفة القصيرة. نعم، فهذه العلامات هم يراعونها خلال الكتاب. فنحن نهتم عند المطالعة فقط. مطالعة الكتاب يكون فقط لتعلم. لو نحن نهتم بكل أشياء، أخذ المفردات والتعبيرات وحفظ الجمل ثم الإملاء، فيكون خطأ، لا نتعلم شيئا. كتاب مخصوص لهذا العمل. نعم. والأمر الثاني ماذا كان؟ تنظيم الفقرات. نعم، هذا سهل جدا. نعم، لا بد لنا أن نكون على وعي، فهذا الخطأ يكون صحيحا بعد ممارسة هذه الخطوات التي ذكرناها. والثالث في الأزمنة. هذا شيء مهم جدا. لو أخطأ كاتب في هذا المجال فالناس يعتبرونه مجنونا. نعم، لأنه هو يكتب جملة واحدة ويستخدم زمانين في جملة واحدة، معنى ذلك رجل غافل مغفل، رجل مذهول مدهوش، لا يميز بين الزمانين، فكيف يكون كاتبا قديرا؟ نعم، فمراعاة التوافق التام بين الزمانين شيء مهم جدا عند الأدباء. لو تنفر قارئك من كتاباتك مرة لا يكون فريسة صائغة من جديد. هو يشوه سمعتك ويقول في الحلقات العلمية هذا رجل لا يعرف الفرق بين الزمانين، كيف يكون أديبا؟ لا تذهب ولا تدنو منه. احترز من كتاباته كما أنت تحترز من الأسد. إياك كتابة فلان. نعم، فلا بد لنا أن نبتعد. والأمر التكرار يا إخواني، التكرار كما نحن نشاهد في خطب الوعادين والقصاص والروائيين، نفس الشيء يأتون بجديد. نعم، فنحن نأتي هناك تكون الجودة في المعنى والابتكار في الأفكار والألفاظ والتعبيرات والجمل. نعم، لا الابتكار فقط في الكلمات، الابتكار في المعنى والابتكار في اللفظ. كما نحن نشاهد في القرآن الكريم قصة موسى كم مرة ذكر الله سبحانه وتعالى؟ قصة عيسى كم مرة ذكر؟ قصة إبراهيم كم مرة ذكر؟ ليس مذكور في القرآن قصة عيسى وقصة موسى؟ نعم، لكن هل هناك قصة موسى مذكورة في الآيات بصورة مملة متعبة منفرة؟ هل هذا؟ لا. كيف؟ أسلوب مختلف، هناك تفصيل، هناك إجمال، هناك إطناب، هناك إسهاب، هناك إيجاز، هناك مساواة. فلا بد لنا أن نراعي جميع الأساليب الأدبية التي نحن نقرأها في المدارس، لا فقط مختصر المعاني هذا إطناب وهذا إيجاز وهذا مساواة، لا، الاهتمام بها عند الكتاب. نعم، الأخير نعم، الضعف في
والحل الوحيد لهذه المشكلة، الحل الوحيد لهذه المشكلة التثبت والتدبر. عندما تكتب كلمة لابد أن تكون مفاهيم الكلمة واضحة عندك. أنت لا تعرف معنى ذهب، نعم، سألك رجل هل أكلت طعام؟ نعم ذهبت. فلا تستخدموا كلمة لا تعرفون معناها أبدا. لا تستخدموا جملة لا تدركون مغزاها أبدا. لا تستخدمون عبارة سواء كانت عبارة قوية أدبية عند الناس، لكن لو لم تفهمون المعاني للعبارة لا تستخدموها أبدا في عبارتكم. هذا يحدث. الطالب وجد عبارة، نعم، منمقة مزخرفة ثرية بالكلمات فوجد الكلام جميلا جدا. كما رأى المريض مثلا هناك قنين للدواء في الصيدلية، نعم، القنين معناه أي الزجاج يكون فيه الدواء، أو البلسم مرهم، تعرفون البلسم هناك في غلاف جميل، غلاف جميل، فعد هذا البلسم يكون عونا لي في معالجة المرض الذي أواجهه، ولكن ما تعرف على الوصفات لماذا هذا بلسم ولأي مرض اخترع العلماء أو الأطباء، فدون ما قراءة وصفة طبية استخدم البلسم على جرحه، فالجرح ازداد إلى جرح، نعم، والجروح لها قصاص، نعم. ثم ذهب إلى الطبيب ويقول أي بلسم هذا يا إخوان؟ كيف أنتم جهلاء في الطب لا تعرفون البلسم ولا أنا استخدمت وأنا ازداد مرضي. فهكذا التعبيرات عند الأدباء. لو أنت استخدمت التعبير دون ما سؤال أو دون ما تفكر فيها فأنت تأتي بخطأ كبير، نعم. ولا خير. علامات التأديب يا أخي هذا صعب جدا الآن، لكن يكون سهلا إن شاء الله، تكون لها محاضرة عند الله إن شاء الله كيف نحن نراعي علامات التأديب. كم بقي من الوقت؟ 7 دقائق فقط. نعم، الآن فقط أنا ألخص الرسالة. هناك كيف نكتب الرسالة. نعم، هناك الرسالة. أولا الرسالة نعم، لا تكتبوا كل شيء، فقط استمعوا. الاستماع أيضا يفيدكم إن شاء الله. أنتم تتعلمون الكلمات الكثيرة، ولو لم تتعلمون الكلمات الكثيرة فأنتم حفظتم الكلمات لكن الكلمات كانت ضعيفة الذكر أو ضعيفة الاستخدام، لكن حينما أنا ألقي الضوء على الكلمات فالكلمات تتلألأ في أذهانكم. نعم، أنا قرأت هذه الكلمة هناك، أنا قرأت هذه الكلمة هناك، أنا سمعت هذه الكلمة هناك، فأنتم تذكرون الكلمة. نعم، حفظتم نسيتم ثم أنا أذكركم، فالتذكير هذا من مسؤوليات المعلم، فأنا أذكركم هناك. الرسالة ما هي؟ رسالة معناه أي تبادل الأفكار، تبادل الضمائر، تبادل الأحاسيس، تبادل المشاعر، تبادل العواطف، تبادل الخبرات، تبادل التجارب، أو شيء آخر، أو اطلاع عن الظروف، أو حل المشاكل. مثلا لو حدثت أزمة دبلوماسية بين الدول، بين الهند وبين أمريكا مثلا، أو بين تركيا وبين الروس مثلا، حدثت أزمة دبلوماسية سياسية اقتصادية تجارية مثلا، ما الحل؟
ما هو الحل؟ حدث بين صديقين نزاع وصراع أو شقاق أو نشوز كما استخدم القرآن، طالب وغضب، نعم، وهما يتحبان، فماذا هم يفعلون؟ تبادلوا الرسائل. فمعنى ذلك محتوى الرسائل، محتوى معناه أي ما نكتبه، محتوى، تعرفون المحتوى أم لا؟ محتوى أي نص الرسالة، نص عبارة الرسالة، نعم، أي ما تكتبه في الرسالة من فكرة أو من رأي أو من شيء تريد إبداءه أو تريد ترسيله، نعم. فعرفنا أن الرسائل لا تعني إلا تبادل العواطف، نعم، تبادل الأحاسيس، تبادل الخبرات، أو حل الأزمة، فأسلوب الرسائل يختلف عن اختلاف المحتوى. مثلا أنا أخاطب صديقي، فكيف أتحدث؟ هل أنا أقول أنت رجل كبير جدا، أنت عالم كبير جدا، أنا أحترمك من أعماق قلبي؟ هل أنتم تتحدثون مع الإخوة هكذا؟ لا، يكون أسلوب عادي، يكون أسلوب يترجم عن مدى الصداقة، عن مدى الحب، عن مدى الإخاء، نعم. نحن لا نخاطب الأصدقاء كما يخاطب الأساتذة والآباء، نحن لا نخاطب الأصدقاء كما نخاطب الأجانب، نعم. أسلوب يتغير في الأردية. وذلك مثلا أنت تخاطب رئيس الدولة، فهل أنت تستخدم كلمات تنال بشأنه، أو أنت تخاطبه كما أنت تخاطب أصدقائك؟ لا، أسلوبك فيه الرقة، فيه الاحترام، فيه التوقير والإجلال، فيه عبارات مختصرة، لأن أصحاب الدولة ليست عندهم أوقات فارغة. لو أنت كتبت رسالة في 20 صفحة وقلت نعم أنا كنت أتدرب على اللغة العربية أيضا، فرسالتك تلقى، نعم، في مكان مجهول لا يطلع على مصدره أحد طول الحياة، وأنت تنتظر الجواب لا يصل حتى أنت تصل إلى قبرك أو إلى لحدك، نعم. فتعرفنا، نصل إلى النتيجة الآن. النتيجة ذلك إن أساليب الرسالة تختلف، فاسم الرسالة أيضا يختلف. وتعرفنا أنواع الرسالة. أنواع الرسالة هناك: الأول الرسالة الرسمية. الرسالة الرسمية تخاطب فيها البلاد، أو تخاطب فيها مدير المكتب، أو تخاطب فيها مدير المدرسة، أو تخاطب فيها رئيس المصنع والشركة، نعم. وهناك رسالة شخصية. مثلا أنا أقدم رسالة إلى أمي، أقدم رسالة إلى أخي، أقدم رسالة إلى أبي، أقدم رسالة إلى أستاذي، فهذه رسالة شخصية. وبعد رسالة تجارية. حينما التجار يتبادلون الأفكار ويطلب البضائع، وهو يصدر البضائع، نعم، وهو ينتج البضائع ويخبر عن جودتها ووصفها، نعم، وثمنها وسعرها وكيف وطرق تسويقها في الأسواق، فهذه رسالة تجارية. وبعد رسالة دبلوماسية، وهذه رسالة قيمة جدا، لا يكتبها إلا من له اطلاع تام على ثقافات واسعة، على تاريخ واسع حول البلاد. مثلا أنا أكتب إلى تركيا ولا أعرف أنا ما كانت العلاقات بين الهند وبين تركيا من قبل، وكيف توترت العلاقات وفسدت الأواصر. أي شيء سبب في أزمة العلاقات؟
لا أعرف شيئا، كيف أخاطب؟ كيف أنا أمهد السبيل للوصول إلى الحل؟ ليس عندي طريق، فلا بد عندي تاريخ واسع حول البلدين، حول علاقاتهم، نعم، حول الثقافات التي تتبادلها البلاد الأجنبية وبلادهم، نعم. وبعد ذلك رسائل علمية، رسائل علمية. مثلا رجل كتب شيئا وأنت لا توافق فكرته، لا توافق فكرته، أنت تريد أن تنتقد الفكرة، فلا تكتب وتنشر الرسالة في الصحف كما في ذلك الوقت. أنا أنتقد واحدا وأنشر الرسالة في الصحيفة، نعم، أو في المجلة. لا، اكتب الرسالة وأرسل إلى اسمه، هذا رسالة علمية، رسالة علمية. وهناك أيضا رسالة ودية، رسالة ودية، وهذه الرسائل تكتب قصيرة لتقديم التهنئة، رسالة قصيرة جدا في سطر سطرين. ألا تعرفون؟ مثلا حينما يفوز أحد، نعم، في الانتخابات التشريعية أو في الانتخابات البرلمانية، فالقادة والزعماء يتبادلون الرسائل في فيسبوك أيضا وفي تويتر، رسالات قصيرة مدونة قصيرة جدا، نعم. فهذه أنواع الرسائل، فهمتم من الآن؟ وبعد عناصر الرسالة، كم تم وقت؟ تمام؟ نعم. فنحن أنهينا الرسالة وهدفها، ثم أنواع الرسالة، وغدا عناصر الرسالة. وأنا أرسلت رسالتين في مجموعتكم، وصل الرسالة أم لا؟ نعم. فاقرأوا الرسالة وانظروا كيف بديت الرسالة، نعم، وكيف تم إنهاء الرسالة، نعم، وما هي الخطابات وما هي الألقاب التي استخدمها المرسل إلى المرسل إليه. هذا تمام؟ إن شاء الله نحن نقرأ هكذا. والأخطاء التي أنا نبهت في كتابة المذكرات نفس الأخطاء تطبق عند كتابة أي مقالة، لو انتبهنا إلى هذه الأخطاء في هذه السن المبكر، في سن التعلم، إن شاء الله لا نقترف أخطاء عندما نكون كبار، لأن أخطاء الصغار تتجذر، نعم، تكون لها جذور عميقة، حتى الإنسان يريد أن يزيلها لا يستطيع إزالتها. فلا بد لنا أن نقتل ونقضي على الأخطاء في هذا الزمن المبكر، نعم، وإلا هذه الأخطاء تنال من شأننا وتحط من مكانتنا، نعم، وتقلل من قيمتنا في الزمن المستقبل. كتب الله لكم النجاح الأبرز، وجعل الله سبحانه وتعالى مستقبلكم مستقبلا زاهرا مملوءا بالنجاح والفوز والفلاح في هذه الدنيا والآخرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.